السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم معي فيديو جديد. نتمنى يلقاكم بخير وعلى خير وانتم في صحة جيدة وفي أحسن الأحوال. مفاجأة لتيك توكر هشام وخديجة اللي شاركتها معنا ليلى الشمام على حسابها الخاص على الانستغرام. ومن كينيا الجمعية اللي معهم ليلى الشمام قرروا باش غادي يديروا مفاجأة كصدقة جارية بنية الشفاء ديال هشام. الله سبحانه وتعالى ييسر لنا، جينا هنا مش نحفر هذا البير كصدقة جارية، وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم: داووا مرضاكم بالصدقة. وهذا أخونا هشام صادق وزوجته خديجة الصديقي. أخونا هشام يرقد في المستشفى، ربي سبحانه وتعالى يشفيه ويعافيه، وهذا عملا بحديث النبي صلى الله عليه وسلم. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يشفيه تمام الشفاء. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه وأن يتقبل هذا العمل كصدقة جارية. أخونا هشام إن شاء الله وزوجته وكل من تعاون في هذا الخير، أسأل الله سبحانه وتعالى يتقبل من الجميع. Alhamdulillah, this water well that we're doing today, that we're starting today, is on behalf of our dear brother Hisham Sadiq, who's currently very unwell in hospital, and we'll be making dua for him. We request you to say Ameen. واني بهول كان اجل تبيا كرسمي لاسينتي في نو بوليسان كينا كما قاسا هشام لانه جرا فيان قبو ايتي سا اندو كوا دو هشام تن وكذا نيتي في دو امين نتن كان فينا. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. اللهم رب الناس أذهب البأس، اشف هشام، أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم تقبل هذا التبرع، اللهم تقبل هذا البئر، اللهم اجعله صدقة جارية، اللهم اجعله سببا لشفاء أخونا هشام وبركة عليه وعلى عائلته وعلى كل من تبرع يا رب العالمين. اللهم صل وسلم. وقد شاركت هذا الفيديو ليلى الشمام مصحوبا بكلمات بئر كصدقة جارية باسم هشام وخديجة كتعبير على المحبة والشكر على الدروس والصبر اللي تعلمنا معهم. وطبعا بنية الشفاء لخونا هشام كانت مفاجأة اللي فرحاتهم وسط السبيطار والألم والأمل. يا ربي تكون فاتحة خير لهم ونفرحوا بشفاء هشام يا رب. نسأل الله الشفاء العاجل لهشام وكل المرضى المسلمين. وكانت قد أثارت خديجة قلق متابعيها قبل أيام عبر تدوينة شاركتها عبر حسابها بخصوص تدهور صحة زوجها هشام، وقالت فيها مع كامل الأسف أن الأمر غالبا ينتهي بالطريقة التي أرعبك التفكير فيها. كيف ما قالت خديجة أنها تمر من فترة صعبة جدا وأنها تشعر بألم وحزن، مشيرة إلى أن العذاب الذي تعيشه لا يحتمل. كما أكدت خديجة أنها بحاجة ماسة إلى دعوات متابعيها، مشيرة إلى أن الدعاء هو أعظم دعم ممكن أن تتلقاه في هذه الظروف الصحية.